يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون من الوصفات السهلة والشهية. اليوم رح نعمل مع بعض سمبوسك هندية، ورح نعمل كمان الحشوة الخاصة للسمبوسك. وصفة مميزة، تابعوها معي خطوة بخطوة وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج 3 كاسات من الطحين، ممكن تستخدموا أي نوع طحين متعدد الاستعمالات. ورح نحتاج كمان معلقتين كبار من السمنة. أنا هون ضبطت السمنة بالميكروويف، وأكيد ممكن تستخدموا بدل السمنة الزيت النباتي، بس نكهة السمنة بعجينة السمبوسك أطيب من الزيت النباتي. رح نحتاج معلقة صغيرة من الملح، معلقة كبيرة من حبة البركة، بالإضافة لمعلقة كبيرة من حبوب الكمون. حبوب الكمون مكون أساسي بالوصفة. هلا هون رح أعجنهم. رح أستخدم هون المي الفاترة. كمية المي حسب نوع الطحين عندكم. على نوع الطحين اللي عندي أخذت كاس وربع العجينة. طبعا هون بنحط المي شوي شوي. نستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة متماسكة. لازم تكون عنا قوام العجينة شوي ماسك، يعني ما تكون معنا طرية كثير. هيك عندي القوام ممتاز. بحطها بصحن، بغطيها، بتركها ترتاح مدة نص ساعة. بنتركها ترتاح هون حتى يكون سهل الشغل فيها. هلا هون رح نحضر للحشوة. في البداية رح أسلق البطاطا. كمية البطاطا اللي أنا استخدمتها هون 5 حبات حجم وسط. قشرتهم وقطعتهم. عملت السلق هون حطيت معلقة كبيرة من الملح. بترك البطاطا حتى تستوي، بعديها بصفيها تماما من المي. هون رح نحتاج كمية من الزيت النباتي، بالإضافة لحبة كبيرة من البصل قطعتهم كثير ناعم. وهون كمان رح نحتاج الثوم. استخدمت 4 حبات من الثوم. طبعا لازم يكون عندنا الثوم ناعم. بنقلبهم مع بعض. بعدين هون رح أنزل معلقة كبيرة من حبوب الكمون، بقلبهم. بهاي المرحلة الأفضل إنه نحط حبوب الكمون، بتطلع نكهة الكمون كثير طيبة. معلقة صغيرة من بهارات الكاري، بقلبهم، بالإضافة لربع معلقة من الكركم، ربع معلقة من بهارات مسلة. وراح أحط هون كاس من البازيلا. بالنسبة للبازيلا هون أنا استخدمت بازيلا مجمدة. في حال استخدمت البازيلا الفريش لازم تسلقوها وتحطوها. هون عدلت الملح والفلفل الأسود. راح أحكي بالنسبة لبهارات المسلة، في حال مش متوفرة ممكن تستغنوا عنها. هون راح أنزل البطاطا. طبعا هرستها كثير منيح ولازم تكون معنا ناعمة جدا. بقلبهم. هون عندي الغاز رح يكون على الواطي. وقبل ما أطفي الغاز هون نزلت نص كاس من الكزبرة. نكهة الكزبرة بتعطي نكهة كثير طيبة للحشوة. وهيك عندي العجينة صارت جاهزة. ما شاء الله ريحة العجينة بجد شهية من نكهة السمنة. رجعت هون عجنتها، وراح أبلش هون أقطع فيها. العجينة بتحسوها مثل المعجونة. الطحين هون بيساعدنا كثير بالشغل. وراح أقطع هون لقطع صغيرة، يعني ما تكون معكم كبيرة كثير وما تكون كمان معكم صغيرة كثير. عدد القطع هون 21 قطعة. بناخذ كل قطعة عجين بعملها على شكل كرة، وبعديه هون بغطي العجين حتى ما ينشف الوجه، وبتركه يرتاح مدة ربع ساعة حتى ما يغلبنا أثناء الفرد، يعني تكون معنا العجينة سهلة بالشغل. طريقة الشغل هون كثير بسيطة. بناخذ قطعة العجين بمدها، ولازم نستخدم الطحين بيساعدنا كثير. وبعدين هون بستخدم قطعة البيتزا، قطعتها بالنص. ممكن تستخدموا أي سكينة متوفرة عندكم في البيت. مسحت الأطراف هون بالمية، وبسكر الأطراف كثير منيح حتى ما تفتح أثناء القلي. وهيك عنا صارت على شكل قمع. بننزل الحشوة، وكونوا كريمين بالحشوة، بس ما تعبوها كثير حتى تعرفوا تسكروها. بنثني الطرف الوسطاني حتى يتشكل معنا على شكل قاعدة، وبعديها بسكرها كثير منيح. طريقة التشكيل كثير بسيطة. هيك عندي صارت جاهزة. بالنسبة لطريقة العمل، أنا هنا فردت كل الكرات، بعديها قطعتهم وصرت أحشي فيهم. طبعا هاي الطريقة أسرع وأسهل بالشغل. بنثني الطرف الوسطاني، وبعديها بسكرهم كثير منيح.
الطرف الوسطاني هو اللي بشكل قاعدة لحبة السمبوسك. رح أحكي هون بالنسبة لطريقة التفريز. إذا حبيتوا تفرزوا السمبوسك بندخل الصينية الفريزر، وأول ما تجمد عندي حبات السمبوسك بعبيها في أكياس وبتركهم بالفريزر حسب الحاجة. القلي عنا هون رح يكون على زيت غزير وحامي، النار رح تكون عنا على الواطي، ولازم نختبر درجة حرارة الزيت قبل ما ننزل حبات السمبوسك. طبعا أول ما ننزلهم نتركهم دقيقة، بعديها ببلش أقلب فيهم حتى ناخذ درجة اللون اللي احنا بدنا إياها. مدة التفريز بضلهم معكم أقل شيء شهرين، أبدا ما بتتغير عنا نكهة العجين أو نكهة الحشوة. طبعا هون رح أقلي أنا كل الكمية. في كم حبة من حبات السمبوسك حشيتهم بالجبنة، جبنة الموزاريلا، ما حطيت عليها أي إشي من المنكهات. طبعا حبات الجبنة طلعوا لفوق لأنه حشوة الجبنة بتكون خفيفة، حشوة البطاطا بتكون أثقل من حشوة الجبنة. ما شاء الله الطعم والنكهة بجد جدا رائعة، وصفة جدا شهية، جربوها وأعطوني رأيكم فيها. إذا عجبتكم وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.